عموما امس جت رساله من شخص، فحبيت اني اوضح لكم يعني اللي بيجي شاطئ الدهاريز ينتبه من قنديل البحر. شوفوا كثير مننا انتبهوا لاولادكم، ماده سامه 100% حتى انها قاتله. في شاطئ الدهاريز تقريبا واجد اكثر من، حسب كلام الشخص، اكثر من 100 حبه. فانتبهوا لاولادكم. شوفوا وين مادة مكهربة، وأيضا بالإضافة لأنها سامة في كل مكان. شفتوا؟ انتبهوا منها، انتبهوا لأولادكم أكثر حاجة. هذا قنديل البحر، متوزعات مرة في شاطئ الدهاريز ما يحتاج. يعني إذا شافونها أولاد بإمكان إنه أطفالكم يفكرونه هذا المعجون اللي يلعبون فيه، لذلك بعدين تقرصهم أو تسمهم. فانتبهوا يا أخوان من هذا قنديل البحر، متوزع مرة في شاطئ الدهاريز، يعني حيث ما عينك تشوف. وين ما رحت موجود، وين ما رحت موجود. انتبهوا لأولادكم.